ابني عنده 6 سنين، بدأ يبدل أسنانه. السنة اللي فوق اللبنية وقعت، بس اللثة وارمة والسنة الدايمة مش عايزة تنزل. أعمل إيه؟ الشكوى دي الحقيقة ساعات بتحصل فعلا للأطفال. خلينا الأول أوضح حاجة مهمة قوي للأم اللي بعت الرسالة. دايما بيبقى عندنا رينج في تبديل الأسنان اللبنية بتاعة الأطفال. مش لازم عند 6 سنين اكشلي بالظبط يحصل التبديل. لا، احنا ممكن بيبقى عندنا دايما 6 شهور قبل 6 شهور بعد يحصل فيهم التبديل، مفيش مشكلة خالص، ده طبيعي. انصحك طبعا حضرتك تجيب لنا الطفل نبص عليه عندنا في عياده الاطفال في دار الجمال. هنبص عليه، هنعمل له اشعه نتاكد الاول من اكتمال السنه الدايمه وانها موجوده في مكانها بشكل طبيعي. في الحاله دي هنتدخل تدخل بسيط قوي. لو في حاله ان السنه مكتمله وتمام هنتدخل تدخل بسيط، هنفتح شق صغير قوي في اللثه نساعد السنه ان هي تقدر تنزل في مكانها بشكل طبيعي. احيانا بيكون عند بعض الاطفال وخصوصا لو بشرتهم سمراء سمك اللثه بيكون اسمك من الطبيعي، فبيكون عامل عائق للسنه انها تنزل بشكل طبيعي. في الحاله دي زي ما اتفقنا مفيش مشكله خالص، هنعمل شق بسيط خالص في اللثه، هتنزل السنه في ميعادها، مفيش اي مشكله خالص. أنتم أيضا تستطيعون الاستفادة من الاستشارة المجانية في دار الجمال عبر صفحتنا على فيسبوك أو إنستغرام أو عبر الواتساب ليصلكم الرد فورا.